السلام عليكم شباب اخواننا، شلونكم اخباركم؟ اليوم رحنا سوقنا للطيور اكل. جبت اكثر شي دخن صراحة، يعني لانه جوانا فراخ، هو صح ما يسمن بس للمخاليف دخن اكل ناعم. حتى طاني هاي ببلاش، هاي معادن كيس ب 16 ب 17 يورو. هذا طن جبنة، طن خبط. خل التفاح كل زين، تسبح الطيور بالمي تعطيهن خل التفاح كل زين. وأدوية هم أدوية، هاي جبنا أدوية كوكسيديا راح تجي ويا الشتا بس يغير الجو، و5 ب1. وهذا مال العيون قطرات، أو مال دود، لازم تعطيهم بين فترة وفترة مال دود. الأكل أنواع، الأكل أكثر 10 أكياس دخون، 5 غير نوعية دخون. وهذا مال اللي ينامن عليه، هذا اللي ينامن عليه ذني الطيور. وجبت لهن 10 أكياس من هذا الأكل، والله العظيم 1000 يورو اليوم المسواق. هذا أكل ناعم، بإذرة بيضة، بحنطة، بإذرة مكسرة. أكل ناعم. هو هذا مال الطيور، يعني مو الزواجل. الطيور كلها متوجعة ومريضة، خصوصا المخاليف عيونها وهاي. بس هو شنو نايط يعني بأوروبا حرامات، يعني حرامات عندك الطيور، لأنه الصبح هسه لو تشوفون الصبح عندي حاطه هنا العلاج. شوفوا هسه لو تشوفون شوية ذبحها من الوريد للوريد، الريش مالته موجود، يحطه هنا يجي ينزل له من هنا يجي ياكله. فراح اخبط الاكل القديم ويا الجديد، وطيهن شوية تغيير، لانه هذا اكل خشن بإذره هواي وحاب. هذا هم خوش اكل، بس الطير هم يحتاج له تنويع بالاكل. هذا الكيس مالته ما اعرف 23 24، والله ما ادري، حتى ما اعرف الاسعار. خلي ياكلون هيني ومري. بس والله هواية، أنا قاعد عطلة وما عندي شغل، صرفت 1000 اليوم. لو رايح بيهن عطلة لغير مكان أحسن لي من الطيور والضروب والوسخ. يلا هي هاي شو تسوي؟ خلي ياكلن ذني عنابر سرح حلوات، طيور حلوات، حرامات واحد. نازلات عندنا صفر، جوازي. البرج زين بلاكت، برج الصغار كلها عيونها مضروبة، ما نعرف ليش تصير. لولو، تحياتي لكم واتمنى لكم يوم سعيد. كل واحد يكتب لي بالتعليقات ايش قد يصرف على الطيور، همين تصرفون هواي لو بس انا لو عندي مرة وجهال كان استطردتني من البيت. والله العظيم لو عندي مرة غير واصرف 10 ورقات على الطيور، اقول يا بس دني الاكل، والله العظيم كان طردتني من البيت من زمان. تحياتي لكم واتمنى لكم يوم سعيد.